سعيدة جدا باش نهديكم قصيدة عنوانها حروف الزين بلادي، وكنقول للجميع بقوا في بيوتكم. الآن الحمد لله كاين وسائل التواصل الاجتماعي اللي من خلالهم نقدروا نتواصلوا، نقدروا نهضروا، نقدروا نتسالموا، نقدروا نتبادلوا الأفكار بلا ما نتلاقاو باش ما نأديوش بعضياتنا، باش نحميو بلادنا. حروف الزين بلادي. نقشت عيني، مشط هدوء الشوفة، فتحت باب سماك يا بلادي في قلبي لدواخل روحك طامع نوصل. بغيت نقلب على الحمام اللي رشم سميتي حجبان في وجه قلبك في الضايا اللي في عينيك، نغسل الروح نشرب القلة اللي سقيتي ليا من واد الروح، نروي السما تقطر ريحتك عطر، نشرب العسل من فم الايام، ندوب الزمان نحلب الغمام خمر، نعتقو ليك يا بلادي فرح، نوجد ليك قلبي قمرة ضوي شهد ايامك، قطري الضو قطرة قطرة قطرة، وفي كل قطرة رسمي وجهي ترزي عليه تبسيمة، فيقي فيه ليام الزينة، نقشيه كيف عشقت نشعل ليك الحياة تبسيمة، نموت بنسمة والأرض نبغيك بالطول وبالعرض، نسيح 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 حتى نولي ما شربيني يا بلادي، جغمة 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 نطلع كفورة ونرمي فيها سميتك يا بلادي المغرب رقمة. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارتاجيو الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديرو جيم.